تيتا يا فتاح يا عليم، الواحد بيكون قاعد بامان بيجي ببلش. ليه كل ما اجي بس سؤال، ليش كل ما اجي حذرك حزازير واسالك سؤال بتصيري بتتحسبني بوجهي؟ شو عم تعملي اليوم؟ شو هيدا؟ شو هيدا عم تعملي برجر؟ ايه برجر. خبرينا. اليوم برجر بطريقة غير. شو برجر؟ نباتي. كيف يعني؟ Vegetarian burger. اوف، يعني برجر بلا لحمه. بلا لحمه؟ برجر بلا لحمه. بنجربها يا جماعة وبنعطيكم feedback على الموضوع. اذا بدهم natural. سؤال اليوم، سؤال اليوم، ما في اسئلة اليوم. سؤال اليوم بس، ليش نحن بس حدا يصورنا بيقلنا تضحك؟ لانه مش معقول تطلع بصورة انت مثل الطيز. شو؟ ايه بوجهك مثل البومه، مش معقول تطلع بالصورة. ليه عادي اذا يعني اذا خلص سأل سامح، اسمع، مش نحن متفقين سؤال واحد كل يوم؟ طب سؤال واحد كل يوم بس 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 please، لانه مشان العالم تعرف ليش لما الواحد بيروح عند المصور دغري المصور بيقول له تبسم تضحك، ليه يعني؟ انا مثلا ما جاي على بالي اتبسم، شو السبب؟ بيقول لك بلا بلا ولا بس. Okay okay، دائما انت خليكي هيك.